كتظن أن العالم واضح ومفهوم. السعد تكتشف شعوب عاشوا بأسلوب كيخالف كل منطق اللي نعرفوه. الناس كيتعاملوا مع الموت بطقوس كتقشعر لها الجلود، ونساء كيزينوا أجسادهم بطرق كتحير العقول، وقبائل عندها عادات غريبة في استقبال الضيوف. ماشي خيال، هادشي واقع ومازال كيطبق في قرى نائية حتى اليوم. خليك معايا حيت آخر عادة غادي تغير النظرة ديالك للحياة. أولا، طقس الرماد المكرم. قبيلة يانومامي الأمازون. وسط الغابات الكثيفة ديال الأمازون كاينة قبيلة كتحترم موتاها بطريقتها الخاصة. منين كيموت شي شخص كيجمعو الرماد ديالهم بعد حرق رمزي للجسد، وكيقوموا بطقس جماعي فيه كيتقاسموا هاد الرماد مع أفراد الأسرة. كيآمنوا أن هاد الفعل كيخلي الروح تبقى حاضرة وسطهم، كيعبر على أقصى درجات الوفاء. بالنسبة ليهم الحياة ما كتساليش بالموت، كتكمل مع الأحباب. ثانيا، الدفن واقف. شعب توراغا إندونيسيا. توراغا ما كيدفنوش الموتى بسرعة، بل كيتعاملوا معاهم كأنهم باقين أحياء. كيصلحوا ليهم الملابس، كيتصوروا معهم، وحتى الأكل كيتشاركوه قدامهم. منين كيتقرر الدفن كيديروه بطريقة مختلفة. الميت كيتوضع واقف وسط قبر عمودي محفور في الصخر. كيقولوا خاصو يواجه العالم الآخر بحال ما واجه الحياة، واقف بشجاعة. ثالثا، جمال الرقبة الطويلة. نساء قبيلة كايان، تايلاند وميانمار. في بعض المناطق الجبلية كاين معيار جمال فريد: الرقبة الطويلة. البنات الصغيرات كيبداو يركبوا خواتم نحاسية على رقبتهم، وكل سنة كيتزاد العدد. ماشي الرقبة اللي كتكبر، ولكن الكتاف اللي كينزلوا. كيآمنوا أن هاد الزينة كتحمي من الشر، وكتعطي هيبة للمرأة، وكتمثل انتماء الثقافي. كل حلقة كتحكي قصة، وكل نظرة فيها كبرياء نادر. رابعا، الاحتفال بالموت. قبائل الملاجاسي مدغشقر. الملاجاسي عندهم نظرة فريدة للموت، كيعتبروه مناسبة للاحتفال. كل بضع سنوات كيجمعوا العائلات وكيخرجوا الرفات ديال أجدادهم، كيغسلوهم، كيغيروا لهم الثياب، وكيدوروا بهم وسط الرقص والموسيقى. كيتسمى هاد الحدث فماديهانا، وكيآمنوا أن هاد الحب كيرجع الحياة الروحية للميت، وكيقوي الروابط العائلية. خامسا، كرم الضيافة الاستثنائي. قبائل الهيمبا، ناميبيا. عند قبائل الهيمبا كاين واحد النوع ديال الكرم اللي كيخلينا نوقفو ونسولو، ومنين كيجي شي ضيف كيتم الاستقبال ديالو بعناية فائقة، وحتى الزوجة كتكون طرف من هذا الكرم الرمزي. راك فاهم؟ بحضورها، ضحكتها، وخدمتها في استقبال الضيف. وماشي طقس له طابع خاص، ولكن تعبير على ثقة متبادلة، ونظرة مختلفة ونظرة مختلفة للجسد والأسرة. هذا الطقس بالنسبة لهم رسالة واضحة: مرحبا بك بحال واحد منا. هاد العادات كيف ما كانت غريبة في العيون ديالنا، فهي بالنسبة لهم كتعبر على روح بشرية كتقلب على الانتماء، على المعنى، وعلى طريقة كيخلدوا بها الأحباب. بالنسبة لهم، من الرماد للتكريم، من الرقص مع الأجداد، حتى الرغبة اللي كتحكي تاريخ الشعب. الإنسان عبر العصور كان دائما كيدير المستحيل باش يعطي الحياة معنى. شنو هو أكتر طقس فاجأك بصراحة؟ خلي التعليق ديالك، وما تنساش الجزء الثاني غادي يكون أغرب وأعمق. دير لايك وبارطاجي باش ناس اخرين يكتشفوا كيفاش بعض الشعوب كيعيشوا الحياة أغرب من الخيال. دمتم سالمين.